Oui خوتي، السلام عليكم. انا هو اللي راهم حاطين تصاويري باللي انني كاتل شيماء وانني منه. Bon خوتي، دخلوا انا عند هذيك شيماء، دخلوا عندها في الفيسبوك. انا هذيك amie تاعي كتجي عندي الوهران هنايا، وعندها صحاباتها هنايا وكاع. دخلوا عندها في فيسبوك، ما لقاوهاش متصورة كاع مع شاشره، لقاوها متصورة معايا غير انايا. داو ديك الصويره. الشعب مهبول، ما يعرفوا ما والو، يعرفوا غير يحطوا. دروك انا بيسقسيك، دروك انا كي ندخل les pages كاع تاع وهران نلقاهم مقلوبين عليه، تسمى بيرون نقيس روحي من ال pont انايا. حسبي الله ونعم الوكيل. هادو الناس اللي راهم يحطوا في التصاوير ولا ما يعرفوا. انا joueur تاع بولا خوتي، والناس اللي راهم يقولوا هذا هو قاتل تاع شيماء، حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. اللي قتلها سموه رايان وما على بالها شكون، والسيد قضبوه، وانتم اللي راكم تحطوا. حسبي الله ونعم الوكيل. خوتي partagez هذا الفيديو، الله يفتح عليكم باش يوصل لهم هذا ال message. في ال page، نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. قبل ما تحط تصويره خويا خمم، اما تقعدوش تحطوا لنا غير هكا وتقعدوا تشكلوا علينا. دير في حسابك بلي انا تاني عندي يما، عندي بويا، عندي اختي، عندي فاميليا. نعلو الشيطان خوتي، راكم تخلعوا فيهم. انا قلت لكم اقسم بربي علي العظيم، هذا الفيديو التالي اللي غادي نديره. انا ما مريضه فيها القواطق، فيها السكر، تصرا حاجة في ما الله يقلع عليا ما نشكي بكم كاع les pages. ومازال غدوه ولا اقسم بربي نروح نشكي بكم. راني خدام دروك، قسما بربي نروح نشكي بكم نتوما كاع les pages، كاع الناس راهم يشدوا لي عباكم باللي خلعتوا لي كاع la famille تاعي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم. نتوما تعرفوا تهضروا غير هكا، تشوفوا التصويره تهضروا غير هكا. مسكينه الشيره كانت متصورة معايا، تهضروا غير هكا، غير هكا، غير تهضروا. ما كنتم تشوفوا باللي فيديو تاع ما تقول لكم باللي السيد سموه رايان وانا سموني مهدي. ابي تخرقجونا، السيد حكموه راه في Alger، وانا راكم تخلعوا لي في دارنا. ابي تهبلوني. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان قوم، نعلو الشيطان. خرجونا. انا ما فيها الكواطخ، فيها السكر، الله يقلع عليا ما، الله يقلع عليا ما، الله يقلع عليا ما ثلاث، الله يقلع عليا ما تصرا حاجة في ما، الله يقلع عليا ما نديكم كاع، الله يقلع عليا ما نشكي بكم ونجبدكم واحد بواحد ربكم. الله يقلع عليا ما يا نتوما تاع les pages اللي راكم تدخلوا في la famille تاعي، الله يقلع عليا ما نديكم. خوتي الله يفتح عليكم، partagez لنا هذا الفيديو. الناس راهي تحط في تصاويري، راهم يقولوا بلي السيد قتلها والسيد منا. انا الشيره ال amie تاعي كتجي الوهران هنا عندها صحاباتها وكاع، واللي قتلها سموه رايان. انا ما تقعدوش تخلعوا في ما ربكم، لاخاطش انا ما تدخل ضرب طلق. انا المهم ديروا في حسابكم، الله يقلع عليا ما. commissariat تاعنا راهي هنا في البركي، جا السيد حكموه، الله يقلع عليا ما les pages كاع، والناس كاع اللي راهم حاطين تصاوير كاع راهم عندي les captures. الله يقلع عليا ما نديكم تريحوا، الله يقلع عليا ما ويقاروا. انا وتصرا حاجة في ما، الله يقلع عليا ما تفروا قسما بربي. وتصرا حاجة في ما ولا حاجة من la famille تاعي، الله انا مازال ما ندخل للدار، راني خدام، نقسم بربي غير ندير كارثة. راني قلت لكم والسلام عليكم. وهذا الفيديو لاخوتي الله يفتح عليكم partagez وه. هادو صحاب برا، هادو اللي راهم يدخلوا غير هكا، دخلوا عند شيره فيسبوك تاع مصوره مسكينه معايا، حطوا هذا هو القاتل وهذا هو خرا.